بيتنا لسه فاضي والعرس بعد 4 أيام، بس أخيراً جبنا غرفة النوم، وهي الحلقة الثالثة من تجهيزات بيتنا. وصلت غرفة النوم وكان عنا خوف واحد إنها ما توسع. للأسف الخوف صار حقيقة، بس حلينا الموضوع ولغينا باب من أبواب الخزانة. يا إخوان الحمد لله بعد كل المحاولات طلع بزبط إنها تتركب غرفة النوم هون. المشكلة إنه منار تركتني لحالي، فأنا مضطر إني أنا أتصرف من راسي، فإن شاء الله نعرف أتصرف صح. وبلش أحمد بالتركيبات، وبعد ما تقريبا جهزت الغرفة وصلت بالوقت اللي بلش يركبوا فيه الإضاءات تحت التخت وبالخزانات. والحلو إنه صمموا لي كرسي صغير من نفس قماشة التخت. هون ضايل بدنا نحط خزانة طويلة زي هاي، بس لأنها ما وسعت نحطها هون لأنها حتسكر على الباب، نقلنا هاي تشيك حنحطها هون تشيك. فيها ابواب ازاز عشان احط فيها شنطتي وكنادري، ومساحات التخزين خرافية. واحلى إشي بالنسبة لي كانت التسريحه، فيها اماكن خاصة لكل إشي، عطور، اكسسوارات، make up، وهيك بضل نركب الاضاءات والبرادي ونحط الفرشة. بس مبدئيا شو رايكم بالغرفة؟